أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 15 पारा 16वां पारा 15 रकू से 16 तक की तिलावत में पढ़ रहा हूँ। अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تحرى وأنك لا تسمع فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة وآتاه ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منه ومنها جميعا بعضهم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى 16वां पारा 15 से 16 रकू की मैंने तिलावत पढ़ी। या अल्लाह पाक कोई गलती हो तो माफ़ करना, अपने फजल करम से माफ़ करना।
जब दुनिया खाने से रुखसत हमारी ज़बान पे बाहर मोहम्मद रसूलुल्लाह